السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في الكوزينة تاعي مطبخ رانيا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم البنات كما كنت قلت لكم مشتريات رمضان، درنا الجزء الاول وهذا الجزء الثاني، ان شاء الله كاين اجزاء اخرى ان شاء الله راح نشوفهم مع بعض. هنا كما راكم تشوفوا كلش راهو au mauve بالبنفسجي، راح نقول لكم كامل عليهم ونقول لكم الاسعار ان شاء الله. هنايا راح نخلي لكم مع الاخر جولة خفيفة في المحل اللي شريت من عنده à peu près كامل الماعن. نبداو بالاول حاجة، نبداو بهادوما. هادو تاع les épices، ولا تقدروا تاني كديروهم نتاع طماطم مصبره هامليك في الفريجيدير، بصح هما يتباعوا pour les épices. هادوما 3 ب20,000، هامليك 3 ب20,000. عجبوني بزاف شابين، même الزجاج تاعهم كيما حنا نقولوا عاصي شوية. هادوما جبت 3 وراح نزيد نجيب 3 وخد اخرين هيك ان شاء الله تكونوا شفتوهم مع les cuillères تاعهم en mauve. تاني كاين les couleurs بزاف هامليك. شريت هذا اللي راكم تشوفوا فيه، هذا c'est un plat شغل طاجين عفوا، هذا طاجين en plastique يدير 10,000. جبتو في ال rose، يميل تقريبا لل mauve. Alors جبتو هكا parce que ما لقيتش في الموف، جبتو هذا في ال rose. هنا راه يبانكم شوية clair mais هو راهو شوية foncé. هذا ب10,000. un طاجين تقدروا ديروه في فوق الطابله تاع رمضان، بعد ما ديروا un طاجين يكون شوية بارد plutôt، خاطرش البلاستيك ما يحبش الحاجة سخونة. هاوليك هديه 10,000. تانيك جبت هاد السليله هايليك، هذه تانيك 10,000. شوفوا تقدروا ديروا فيها خبز ولا ديروا فيها سلطة، même تقدروا ديروا فيها الخضرة والفاكهه في الفريجيدير. هايليك كاين غير الحجم هذا، ما كاش زعما كبير عليها ولا صغيرة. جبت هذه تاع الزيت ou bien la vinaigrette، هاي ليك هذه شريتها 10,000 aussi. بالنسبة للحانوت اللي شريت من عنده انا، حانوت شغل يبيع تقريبا كامل السلعة تاعو ب10,000. هاي ليك هذه في الموف. اذا هذيك ب10,000. وشريت سكرفاج هاوليك، هذا يعني في اليد تقدري تشدي غير هكا وت râper quelque chose. هذا شريته ب10,000 aussi تانيك هاوليك، محكوم شوية. هذا تانيك في الموف، بحال غير موف. عفوا فبرت البنات. شريت هاد السليله تاع les fruits، هاي ليك تاع les fruits في الفريجيدير، بزاف شابه عجبتني، même جاية solide. هادي شريتها 15,000، 15,000. شوفوا شحال شابه البنات، ديروا فيها. انا pour قبل ما نشوف بلي هديه تاع les fruits، انا حسبت لي زعما هكا ديروا فيها لحظة مزهر شغل هكا صوالح تاع القرع ولا. بعد كشفت لهنا تقدروا même ديروا في الاستعمال اللي راح نديرو انا، راح نديرها pour لحظة دواء تانيك تقدروا ديروا فيها. هاي ليك شابه بزاف و solide، هذه solide. هاني نبعد لكم هكا باش ما تلفلكمش برك. هنا جبت هادوما هما تاع les flans، mais انا ما درتهمش pour ال flan. راح نديرهم في بالك في التصوير، ولا نديرهم زيتون الحميس تانيك الحار. هادوما شحال؟ 4 ب10,000، 4 ب10,000. نخليك جايين هما transparents بصح يميلوا للموف هكذا. شريت هادو les porte-manger، هادو راهم 3 ب10,000 هامليك، لكن انا جبت لكم غير هادي باش تشوفوا. 3 ب10,000. بزاف هايلة هادي ثاني كعجبتني. Aussi هاد السليلات اللي راهم كامل من العام اللي فات، plutôt من العام اللي فات تاع الدونتيل، هادو راهم دايرين حاله هامليك. هادي 10,000، هذه pour بالك تقدروا ديروا فيها الخبز، même تقدروا ديروها في الفريجيدير. انا راح نديرها في الفريجيدير 10,000. وتانيك solide كيما مع اختها هذيك البيضة. تانيك هادو les assiettes en plastique. Bon نفتح لكم en plastique هامليك. هادو pour les enfants، donc عجبوني هكا في الموف جبتهم. هادو 3 ب 10000 تانيك في ال mauve pour les enfants كيما قلت لكم، الدراري صغار. هامليك بزاف هايلين même solides. هنايا نحطها هنا، هديه aussi ما كاش في ال mauve، ال mauve ما كاشها، لكن لقيتها في ال rose. نتوما في la caméra تبان لكم mauve، mais انا راه تبان لي rose، يعني كيف كيف مع هذا. Alors mauve rose blanc، هاد ثلاث الوان pour la cuisine، mauve rose و blanc. هادي 10000، تقدروا تلقاوها 15000 pour les زعما les boutiques لي يكونوا زعما البلاستيك تاعهم يكون موش معاود. هادي pour les cuillères، les couteaux et tout، هادو صوالح l'essentiel. هادي معروفة ما كاش اللي ما يعرفهاش. كاين les modèles اخرين راح نجيب ان شاء الله عجبوني. اللي كاين موديل اللي اخرين راح نوريهم لكم. 10000 اكيد. هادي corbeille، je sais pas ديروها بالك في الكوزينة وديروا فيها جامبو، خمارة، صوالح هكا، حاجات اللي يكونوا اللي نستعملوهم زعما دائما لازم نلقاوهم في الدار. هذه 10000. هذه موديل شوية قديم، لكن ما لقيتش في الموف، صبت غير هذه برك ولا هذه. ولقيت تانيك جاية الومنيوم حديد كامل، جاية كبيرة دير 35000. ان شاء الله راح نجيبها المرة الجاية، عجبتني les boîtes vraiment. وتانيك هاد السليله pour ال pain، هاي ليك corbeille تاع الخبز 10000. Aussi هاد السكريه تانيك عجبتني بزاف بزاف، ما لقيتش في الموف تانيك، ما صبتش في ال mauve، donc جبتها هكا بيضة. كاين بزاف les couleurs، بصح ما كاش même في ال rose ما صبتش شكون زعما جبت ولا. L'essentiel هادي شريتها 15000، هاي ليك. و les porte-manger لي دايما نستعملوهم في الدار 3، هام ليك. هادو 3 ب 35000 في الموف. هادو العام اللي فات شريت منهم في الغوج، لاخاطرش العام اللي فات كانت la cuisine rouge، شريتهم في الغوج، ما عجبوني من العام اللي فات مازالوا قاعدين دوكا، قلت معليش نزيد هكا في الموف. ما عجبوني هايلين، ما يعني ما يطيحوا ما يتكسروش، بزاف شابين. ومن الاخر جبت هادوما. هذا بريق ولا فتيره ou bien je sais pas واش يقولوا لها على حسب المناطق. هادية شوفوا البنات شريتها ب 35000، تقدروا تلقاوها حتى 45000. بزاف شابه عجبتني، تاع الصحراء. هاي ليك pour le thé هديه، ولا كي تجو ضياف ديروها لهم. يعني انا ما نطيبش فيها لاتاي زعما، هذه ماش تاع لاتاي اللي طيب خاطش تنحرق شوية. هنايا زعما كي توجدوا le thé تاعكم حطوها من داخل، حطوا لداخل le thé وحطوها هكا pour les invités ولا في السهرات الرمضانية et tout. L'essentiel هذه 35، تقدروا تلقاوها كاين الكبار كاين الكبيرة كاملة. تاني عجبتني دير 120000، بزاف بزاف شابه و solide على هذه شوية جاية inox الرقيق كامل. وهذا ال bol هاوليك، bol à café هاوليك، هذا شريتو 15000، بصح ثقيل بزاف، يعني كي تحكمي في يدك بزاف بزاف ثقيل، بزاف هايل. هذا pour ال café et tout. L'essentiel مازالهم مشتريات رمضان ما يخلصوش، والله ما يخلصوا البنات. ان شاء الله بلا ما ننسى هذا pour les vaisselles، هذا دائما نستعملو بزاف، ما يجرحش في اليدين ويخرج لكم les vaisselles les assiettes بزاف بزاف هايل، يحكهم بالبيا بلا ما كيما حنا نقولوا بلا ما يحكهم. هاوليك à la fin aussi حاشاكم بالا. Alors عجبتني في الموف قلت علاش لا نديها en mauve. هذه 15000 هايليك، كاين تاع 20000، كاين واش عندك دي برك. L'essentiel البنات هادو هما مشترياتي تاع نهار اليوم، مازالهم مشتريات عديدة عديدة عديدة، وكما قلت لكم مشترياتي رمضان ما يخلصوش. ان شاء الله يا ربي يجينا بالصحة والهنا. راح نكمل لكم الباقي، مازالوا القدو راكم عارفين انا دايما نخليهم هما الاخرانيين. تاع الماعن سلا aussi، حمحلو مقاله ان شاء الله، طباصه les soupières ان شاء الله هما الاخرانيين راح نعطيهم لكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم المشتريات. ان شاء الله يجينا كما قلت لكم رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا. نقول لكم يعني انتظروا مني الاجزاء الاخرى ان شاء الله. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.